بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. امتثالا لأمر الله تعالى، نعلن نحن ثوار مدينة تل رفعت تشكيل اللجنة السياسية العسكرية لمدينة تل رفعت للوقوف صفا واحدا في وجه التحديات الراهنة لتحقيق أهداف ثورتنا المباركة ولخدمة أهلنا والتخفيف من معاناتهم، سائلين الله تعالى التوفيق والسداد.